السلك الرقمي محتوى على أسرار ونظريات كتير يتم طرحها من قبل المتابعين. في هذا الفيديو سوف نلخص بعض أحداث الحلقة الأولى ونتحدث عن بعض تلك النظريات، لذا بدون إطالة دعونا نبدأ بالحلقة. تبدأ الحلقة الأولى بكين وصديقه فقاع، وهم يقومون بعرض خاص للسلك الرقمي وعرض شخصياته الذين هم بالحقيقة بشر دخلوا العالم الرقمي وعلقوا داخله، وذكروا أنهم عالقون داخل العالم الرقمي لسنوات ولم يتمكنوا من إيجاد أي سبيل للخروج على الإطلاق. لكن فجأة يقاطع هذا العرض دخول شخصية جديدة للعالم الرقمي وهي مهرجة، فتاة جميلة تظهر فجأة وكانت بحالة من الذعر بسبب عدم فهمها كيف وصلت إلى هنا. وكين الذي هو مدير السيرك والذكاء الاصطناعي ويعتبر أقوى شخصية بالعالم الرقمي نظرا لكونه يملك سيطرة شبه كاملة على العالم الرقمي، ويرحب بالفتاة الجديدة بكل مرح ولطف ويبدأ بتعريفها عن المناطق والأماكن بالعالم الرقمي. ولكن فجأة أثناء ما كان كين يعرفها على الأماكن لاحظت الفتاة المهرجة ظهور باب فجأة وظنت أنه طريق الخروج، لكن عند عودتها للسيرك وإخبارها لكين والشخصيات عن ظهور باب الخروج أكدوا جميعهم لها أن هذه مجرد هلوسات رقمية، لكنها أكدت أنها رأت. ومع ذلك أصر كين على أنها مجرد هلوسات رقمية وكان يبدو عليه أنه يخفي سرها. وهنا تبدأ أحد أكثر النظريات المثيرة للاهتمام عن هذا الكرتون. البعض من الذين شاهدوا هذا الكرتون يظنون أن كين قد يكون هو الشخصية الشريرة، لأن هذا الذكاء الاصطناعي أو الشخصية يعتبر هو أقوى شخصية بالعالم الرقمي ويسيطر على كل شيء داخله، ربما يكون هو من أدخلهم داخل العالم الرقمي. لكن أنا شخصيا لا أعتقد ذلك، وهناك عدة أدلة وأسباب تنفي ذلك. فمثلا كين لا يملك السيطرة الكاملة على العالم الرقمي، فمن الأشياء التي لا يستطيع التحكم بها هي عقول الناس أو البشر الذين ينزلون إلى السيرك، لذا أيا كان سبب فقدانهم لذكرياتهم فلا أعتقد أن كين له يد بذلك. وأيضا كين تصيبه بعض الجليتشات، وهذا دليل آخر يثبت صحة كلامي. أيضا كين ليس لديه فكرة عما يتواجد خلف الفراغ، وهذا دليل آخر يثبت أن كين ليس لديه المعرفة المطلقة. وأصلا أنا لا أظن أن كين له دوافع شريرة بأي شكل من الأشكال، بالعكس هو من الواضح أن غرض كين الأساسي هو حمايتهم ومنعهم من الإصابة بالجنون عن طريق إدخالهم بمغامرات ممتعة في كل حلقة وصناعة الغرف لهم ليستريحوا فيها ويبقيهم بعيدين عن الفراغ. المهم قرر كين إدخال الشخصيات بمغامرة جديدة بمناسبة قدوم ضيفة جديدة للعالم الرقمي، وحينها تعرف المزيد من الأشياء عن الشخصيات. فمثلا الشخصية صاحبة القناع الضاحك والحزين والشريط الأحمر اسمها جينجر، وبالمناسبة هي فتاة المهم التي تكون فرحة ومرحة لكن عندما تكون ترتدي القناع السعيد، لكن إذا انكسر القناع السعيد تبقى حزينة طوال الوقت. والشخصية الثانية زوبول، وهي بصراحة لا أعرف ماذا تكون بالتحديد، مجموعة من القطع العشوائية الغير متناسقة على شكل لعبة وطوال الوقت يتم فك قطعة منها، وهي أكثر شخصية تقول كلام ليس جيد. ولحسن الحظ كين يغطي على أغلب كلامها وتعتبر تقريبا شخصية متذمرة ولا تحب الدخول بمغامرات عكس باقي الشخصيات. الشخصية الثانية وهو كينجر، وهو عبارة عن حجر شطرنج أبيض، وحسب ما قال جاكس يعتبر أقدم شخصية بينهم. لكن هل هذا إنه أول شخص دخل العالم الرقمي؟ بصراحة ما أعرفش. المهم كينجر ذلك يتصرف طوال الوقت كالمجنون، وهناك أسرار حوله أو حتى ماضي حزين ستكتشفونه بباقي الحلقات. رغم كونه يتصرف بجنون وبغباء معظم الوقت، لكنه أحيانا يكون شخص حكيم ويحفز من يشعر بالإحباط. وأيضا راغاثا دمية الوردية صاحبة الشعر الأحمر، وكانت تقريبا أكثر شخصية ودودة وتعامل بوني بلطف وتعتبرها كصديقتها أو أختها. يظهر عليها أنها لطيفة للغاية مع جميع الشخصيات. لا يجب أن ننسى الكلام عن الأرنب المنفسجي جاكس الذي يلعب دور الشخصية الأنانية أو الفكاهية. جاكس هو شخص لا يمكن الوثوق به، وأحيانا تشعر أنه يخفي نواياه الحقيقية ويفكر هذا الأرنب بنفسه قبل كل شيء. وملاحظة صغيرة، البطلة هي المهرجة واسمها بوني، وهذا ليس اسمها الحقيقي بل مجرد اسم عشوائي يختاره لها كين لأنها لا تتذكر اسمها الحقيقي أو أي شيء قبل دخولها العالم الرقمي. وهذا ينطبق على جميع البشر الذين دخلوا العالم الرقمي، كلهم لا يتذكرون شيء ولا حتى يتذكرون أسماءهم، جميع أسماءهم مستعارة. المهم بيقرر كل من جاكس وبوني وراغاثا الذهاب لغرفة كوفمو المهرج الذي لم يحضر الحفل لزيارته، بينما جنجل وكينغر يقومون بإنقاذ زبول من القطع المتحركة التي أخذتها اللي كانت ضمن المسابقة اللي عملها كين. ولكن قبل ذهابهم يقول كينغر أنه يظن أن كوفمو أصيب بالجنون لأنه أصبح مهووس بالبحث عن باب أو طريقة للخروج من العالم الرقمي، وبيقول أنه رأى باب الخروج تماما كما قالت بوني، وهو باب كان يظهر بطريقة عشوائية بالحلقة الأولى. المهم عند وصول إلى الغرفة يتركون الباب على كوفمو ليطمئنوا عليه، مما يدل على كونهم يهتمون الأمر بعضهم كثيرا. لكن كوفمو لم يرد وهذا تسبب بقلقهم، فقام جاكس بإخراج مفتاح لفتح غرفة كوفمو
والغريب أن جاكس يملك مفاتيح جميع الغرف. حسن من الواضح أنه لا يحترم الخصوصية إطلاقا، لأن ساعتها راجاسا هتقول له أنت إزاي معاك كل المفاتيح، وهيقول لها لو ما قلتيش أنا كمان مش هقول على التمثال إلا غرفتك، ويظهر إن دي حاجة هتظهر في الحلقات في المستقبل. المهم، لكن بعد ما فتحوا غرفة كوفمو اكتشفوا أن كوفمو بالداخل حقا، لكن بحالة سيئة جدا لأنه تحول لوحش رقمي ضخم. وقد يتساءل البعض عن ما حصل لكوفمو حتى يتحول لهذا الوحش المرعب. وحسب ما تقول راجاثا هو الإصابة بالجنون بسبب مطاردته هدف بعيد المنال، ويصبح يتساءل عن معنى كل شيء، ويتساءل عن ماذا يكون ولماذا هو على قيد الحياة. عندما يصل إلى نقطة الانهيار هذا ما يحصل. المهم، بعد ذلك يهرب الأرنب جاكس ويترك راجاسا وبوني بمواجهة كوفمو الوحش الرقمي. يبدأ كوفمو أولا بالهجوم على راجاسا، وتحاول راجاسا تهدئته، لكن كوفمو يمسكها ويضرها بكل قوة عدة مرات، وهذا تسبب لراجاسا بالإصابة بعدوى على شكل جليتش، وصارت غير قادرة على النهوض. فطلبت مساعدة بوني، فحاولت بوني مساعدتها، لكن عندما لمست يد راجاثا يد بوني انتقلت لها العدوى وأصابتها أيضا الجليتش. وبدأ كوفمو الوحش بمطاردة بوني، وبعد مطاردة قصيرة بينهما استطاعت بوني التخلص من كوفمو الوحش، وعادت لراجاثا الاطمئنان عليها وسألتها عن ماذا يجب أن تفعل لإصلاح هذه الفوضى التي تحدث. ولمساعدتها فردت عليها راجاثا أنه لا داعي للزعل، وأن كل ما عليها فعله هو البحث عن كين، لأنه هو الوحيد اللي يملك قوة العلاج لراجاثا، وتدبر أمر كوفمو. وفي تلك الأثناء قابل جاكس كينغر وجينجل، وذهبوا هم الثلاثة خلف القطع المتحركة لإنقاذ زوبول. وعند وصولهم اكتشفوا أن تلك القطع المتحركة تجمع أي قطع عادية تراها، وتقوم بإطعامها بدودة كبيرة وشريرة أيضا تحت الأرض. وأحد هذه القطع هي قطع زوبول التي قامت الدودة بالتهامها بالكامل. وأثناء ذلك كانت بومني تبحث عن كين، وفجأة قابلت كوفمو المتحول من جديد، وبدأ بمطاردتها مجددا، وتمكنت من الهروب منه والاختباء ثانية. وبعد رحيله عادت للبحث عن كين، لكنها فجأة وجدت ذلك الباب الذي يظهر بشكل عشوائي، واعتقدت أنه قد يكون طريق الخروج. دخلت عن فكرة إيقاف كوفمو ومساعدة راجاسا لكي تستطيع الخروج من العالم الرقمي. وأظن أن هذا ردة فعل متوقع جدا من أي شخص في مكانها. قولي أنت برضو رأيكم في التصرف اللي عملته. لكن بعد دخولها ما لم تكن تتوقع أنها هربت من جنون السيرك إلى فوضى وجنون أكبر وأكثر ظلمة، لأنها خلف الباب تجد نفسها في باك روم، وفي كل مرة تفتح فيها بوني باب تجد نفسها في غرفة صغيرة فارغة، وكل الغرف التي تدخلها متشابهة تقريبا مع اختلاف بسيط بالديكور الغريب. وتستمر بفتح جميع الأبواب وهي في حالة من الذعر، وكل ما كانت تفكر فيه هو إيجاد باب الخروج الصحيح. وتستمر بفتح الأبواب حتى تصل إلى غرفة كبيرة أو مكتب مليء بالكمبيوترات، وتتوقف للحظة وتنظر إلى أحد تلك الكمبيوتر، ومن نظرتها تبدو وكأنها تعرفت عليه رغم أنها فقدت جميع ذكرياتها، وواضح أنها اقتربت من الوصول لحافة الانهيار والإصابة بالجنون. وآخر باب بتلك الغرفة كان فوقه علامة شركة برامج أو شركة ألعاب، لا شيء مؤكد. هذا الشعار يتواجد فيه حرفين C والA، مجرد لوجو، ممكن تكون وراها حاجة تانية خاصة بالكرتون لسه مش عارفين، بس مفيش أي حاجة مؤكدة حتى الآن. المهم، بعد أن فتحت بوني الباب الأخير نكتشف بالنهاية أن هذا الباب لا يقود لأي مخرج، بل هو فقط يقود إلى الفراغ. هو عالم مجهول خارج أرض السيرك الرقمي، لا أحد يعلم ما يقع خلفه، حتى كين نفسه لا يعرف. لكن عند دخول بوني للفراغ تصاب بالذعر، ويكون كين في موعد عشاء غرامي مع فقاعة. المهم، بتظهر في ساعته إن في حد انتقل إلى الفراغ، فبالتالي بيقول إنها سيتم إفسادها، فينتقل مباشرة بشكل آني لينقذها ويرجعها إلى السيرك الرقمي مرة أخرى. وهذا دليل آخر يثبت أن كين يهتم الأمر البشر بالسيرك الرقمي حتى لا يصابوا بالجنون أو يتم إفسادهم. وبعد ذلك يعود جينجل وكينغر وجاكس، وقد نجحوا بإنقاذ زوبول عن طريق أنهم أسقطوا الوحش كوفمو على الدودة، وبالتالي أخرجوا جميع القطع وأنهوا تلك الدودة. المهم، ويخبرونه أن كوفمو تحول إلى وحش رقمي، وكل ما يفعله كين ببساطة هو الاهتمام بأمر كوفمو ويضعه داخل القاب والذي يتواجد فيه وحوش رقمية كتير، مما يعني أن كين غير قادر على إعادة كوفمو لطبيعته. بعد ذلك يعتذر لهم ويقول أنه هو من صنع الباب، وأنه لم يكن يدري ماذا يضع بالجهة الأخرى، وهو لا يحب أن يروا الأعمال الغير مكتملة. لكن أنا أعتقد أن كين يكذب، لأن الباب كان يظهر بطريقة عشوائية خارجة عن سيطرته. وعندما ذكرته بوني أول مرة قام بنفي وجوده، وحاول إقناعها أنها مجرد هلوسات رقمية، وكأنه يحاول حمايتها أو إبعادها عن ذلك الباب، لأنه يشعر أنه يشكل خطر
حصل وظنوا كان صحيح، لأن الباب لم يكن يقود لأي مخرج بل فقط إلى الفراغ. لكن لا أحد يعرف سبب ظهور ذلك الباب، وربما كين يعرف سبب ظهوره لكنه لم يرد إخبار أي حد حتى لا يفكروا بالأمر ويفقدوا عقولهم. كما حصل مع كوفمو، كين ليس هو الذي يجلب هؤلاء البشر للعالم الرقمي، هو فقط يهتم بالأمور التي تدور داخل ذلك العالم ويحميهم من الإصابة بالجنون. وربما هو حاول منع بومني من التفكير بالطريقة للخروج حتى لا تفقد عقلها، وحاول إقناعها بالبداية أن رؤيتها للباب هي مجرد هلوسات رقمية لكي يحميها، لأنه لا يعرف ماذا يوجد خلف ذلك الباب. هل حقا هو طريق الخروج أم لا؟ مجرد حلقة لا نهائية لا يمكن مغادرتها، وأنها فقط يقود للفراغ. المهم، تنتهي الحلقة على مائدة الطعام اللي كين عملها ليهم كمكافأة على إنهائهم للمغامرة، وهي الإمساك بالدودة. والمهم في الموضوع أن الشخصيات في العالم الرقمي لا يستفيدون أي شيء من الطعام الرقمي، ولا يوجد منه قيمة غذائية، هم فقط يأكلونه لأنهم يحبون الطعام. في ذلك الوقت جاكس كان جائع جدا، وساعتها كينغل بيقول له إن أنت مش محتاج للطعام. قال له أيوه، بس سيبني أعيش اللحظة. وأيضا من المعلومات اللي لازم تعرفوها عن الحلقة إن الشخصيات في العالم الرقمي لا يتقدمون بالعمر، ولا يحتاجون للنوم داخل العالم الرقمي، وأيضا لا يحتاجون للطعام. وتنتهي الحلقة على وجه بومي التي تبتسم بذعر بسبب الوضع الذي هي فيه. بصراحة حلقة أسطورية جمعت أكتر من 300 مليون مشاهدة خلال سنة واحدة بس. أنا شايف إن الكرتون ده رائع، تحريك والقصة كل حاجة فيه جديدة، فكرتني شوية بالكرتونات زمان. قصة جديدة في الكرتون، قد تكون قصة بسيطة لكن مازال فيها أسرار كتير وهنكتشفها في الحلقات اللي جاية إن شاء الله. في ملخص كامل للسلسلة كلها. السلسلة دي نزل منها 6 حلقات، واحنا إن شاء الله هنكملها في الفيديوهات اللي جاية. قولوا لي انت برضو رأيكم في الكرتون ده، قولوا لي لو عندكم نظريات عنه، وقولوا لي ايه رأيكم بالشخصيات اللي فيه وكل حاجة عنه. طبعا أحب أشكر أفضل أصدقائي وهو سانس على كتابة السكريبت العظيم للحلقة دي، ملخص الفيديو ده. قناته هتلاقيها تحت في التعليق المثبت، وهتلاقوها برضو في الوصف. ما تنسوش بقى زي ما قلت لكم تقولوا رأيكم، وتقولوا لي عايزين ايه في الحلقات اللي جاية. لايك وشير وسبسكرايب. تابعوني على جميع المنصات التانية، فيسبوك وتيك توك وانستجرام، الرابط كلها في الديسكريبشن. متواجد هناك على طول، وسلام.